طلعن بنات الملوك سفرة، عفوا بنات الوزراء، وياهن بنت الملك. طلعن في سفرة في جزيرة، بنت الملك ركضت ورا غزالة شيء كذا، تاهت. حاولت ترجع لصاحباتها البنات الوزراء وتشوفن، ما قدرت. ظلت تمشي، شافت لها كوخ من بعيد. اجت هاي البنية كيفت من شافت الكوخ، قالت اكيد راح القى عائلة انا ابقى عندهم. دخلت الى الكوخ، دقت الباب، طلع لها ولد شاب جميل صغير، دنيا الغروب. قالها شنو تريدين؟ قالت له دنيا الليل واكو سباع واكو اجلكم الله كلاب وشيء وذئب، وانا اخاف من الذئب. وش قال؟ قال فوتي تفضلي. ادخلها الى الكوخ، سد عليها الباب. بنت ملك هو ما يدري بها بنت ملك، جميلة البنت جدا. تفضلي، بارد الجو، دفاها، طاها طعام، طاها مي، استريحي، يلا شنو تريدين؟ قالت له والله انا ما اريد شيء، بس انا اخاف اطلع، اريد ان اروح عن الاهلي. قال خلص اذا باتي يمي الليلة، هذا السرير الك، نامي على السرير وانا راح انام على الارض. البنت تقول عشت ذيك الليلة ارجف خايفة، لان الولد ما ادري ايش بيه، كاهن متصوف ما اعرف، كل شوية يجر له كتاب يقوم يقرا، كل شوية يجر له كتاب يقوم يقرا. بعدين الولد جاب له شمعة اوقدها، وكل شوية يجيب اصبعه يخليه جو فوق النار. احترق اول اصبع، قام ينزف دم، رجع قعد. ورا شوية قام حط الاصبع الثاني، حرقه، رجع قعد. ورا شوية قام، تقول ما صار الصبح لان الاخ حارق 5 اصابع من ايده، 5 اصابع تنزف دم. صار الصبح، قال لي يلا هسه الصبح تقدرين اوصلك لو تطلعين؟ قالت له لا انت روح داوي ايدك، هاي ايدك حرقتها، انا عند اروح. راحت لابوها فقصت عليه القصة للملك. ما هي الا سويعات واذا بالملك رام ان يرى ذلك الشاب، راد يشوفه. اجين بالشاب، دخل عليه وحده الملك، شاف ايديه مضمدات، ساله الملك، سال الشاب قال له ايش بيهن ايديك؟ قال له الواقع؟ قال له نعم. قال له والله البارحة اجت بنت جميلة باتت عندي هنا، وانا اول ما نزلت عندي ونامت على سريري بدا الشيطان يراودني، جريت كتابي ردت اخلص من الشيطان ما قدرت، جريت كتابي الثاني ما قدرت، جريت الثالث ما قدرت، الشيطان يراودني، اباوع على جمالها الشيطان يغويني يريدني اروح عليها، لكن اتذكر حر يوم القيامة، جهنم، عذاب، نار، استحي من الله. فتحت لي شمعة وقمت احمي بصابعي اصبع باصبع، وانت تشوف اصابعي 5 تتقرمن. ليش؟ اشوي نفسي حتى نفسي ما تزيغ على هاي البنية بنت العالم. وطلعت الصبح وانا ما قستها. الملك ضحك، دق الباب على الحاجب البرة، قال له جيبها. اجت قال له تعرفها؟ قال اي والله هي من كانت عندي في تلك الليلة الماضية. قال له ما طولك خفت الله ولا كنت خوز زلمة، زوجتكها وجعلتك ولي عهد لي، هم راح تصير مرتك، هم انت ولي عهد الي. هنا وين؟ ومن يتق الله يجعل له ويرزقه من حيث. هذا اللي يحب الله جزاءه عند الله. ليش؟ خاف الله واحب الله. الله انطاه جزاء لو ما انطاه؟ مع طول حركة اصابعك تفضل، انت بدل ما قاعد بكوخ وفقر وصاعد لفوق جبل، تفضل انت هسه ولي عهد، ايهما افضل؟ هذا هنا اللي يحتكم العقل، عفوا للغة العقل، واللي يحتكم لغة النفس مثل اخونا القصار.